بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي خواتاتي متتبعي قناة رحلة موطو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كتجدد الرحلة ديالنا في هذا اليوم السعيد، وهذه المرة الوجهة ديالنا إلى شاطئ من أفضل الشواطئ في شمال المغرب، وهو شاطئ بوقانا اللي كتبلغ المساحة ديالو أكثر من 7 كيلومترات، والمتواجد في جزيرة بين البحر الأبيض المتوسط وبحيرة مارتشيكا إقليم الناظور. إذا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة ديالي رحلة موطو، معكم أخوكم محمد. كندير رحلات على الدراجة النارية أو كنشارك معكم بالصوت والصورة الأماكن اللي كنزورها. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وبالضغط على زر الإعجاب، وشاهدوا الفيديو إلى النهاية باش تكتشفوا معايا هذه المنطقة الرائعة جدا اللي ما نالتش الاهتمام الكافي. كما كتشوفوا معايا، هذه هي الدخله ديال بوقانا. على اليمين كاينه بحيره مارتشيكا، وعلى اليسار كاين البحر الابيض المتوسط. وهاد الصور اللي كتشوفوا الان امامكم هي محميه من محميات الطيور المتواجده في مارتشيكا. والسيد سعيد زواغ عن مجموعة البحث من أجل حماية الطيور بالمغرب أكد على أن منتزه الطيور بمارتشيكا من بين أهم المحميات المتواجدة في شمال إفريقيا. كما كتشاهدوا امامكم خوتي، هذا نادي خاص للفروسيه اللي كيتواجد في بوقانا، والكثير من الاسر كيمارسوا هذه الرياضه الجميله وكيعلموا ولادهم ركوب الخيل بالاضافه الى السباحه، وبجوج بهم متوفرين في هذا المكان. وما ننساوش الحديث ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللي جاء فيه: الخيل معقود في نواصيها الخير الى يوم القيامه.
الطريق دابا لواحد البلاصة زوينة بزاف اللي معروفة بواد بوقانة، وهي بلاصة محبوبة للرياص والشاق الصيد بالقصبة. وهذا الواد هو اللي كيربط البحر الأبيض المتوسط ببحيرة مارتشيكا، وكيتواجد فيه كثير من أنواع الأسماك، وعلى رأسها سمك الدوراد وسمك الروبالو اللي أغلب التواجد ديالو كيكون مباشرة بعد صلاة الفجر. هذا هو واد بوقانة، والبلاصة اللي من الجهة الأخرى هي تابعة لقرية أركمان، وفيها جزيرة معروفة بالمهندس. وهذا الواد كان صغير وتم العمل لسنوات من أجل التكبير ديالو كما كتشوفوه دابا. خوتي شكرا بزاف على المشاهدة. إذا كان عندكم شي ملاحظات ولا شي نصائح على هذا الفيديو المتواضع اكتبوها في التعليقات باش نطوروا من القناة ونستمروا في التسجيل الجديد. انتظرونا في الفيديو القادم إن شاء الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.